اللهم ادخلنا في سور سليمان وما سليمان من المشرق والمغرب بذنبه وصفاته وافعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وإسرائيل ومزرائيل وما سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا ورمانا تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب والشياطين ساكنين
بظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وما كسليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإفعاله وقوته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإفعاله وقدرته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنسانا مريحا وغناما تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وجماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان عليما وغلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإفعاله وقوته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان مريحا وغلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإفعاله وقوته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان مريحا وغماما تسليما كثيرا
جل جلاله وكماله فعلا يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا وإسرافيل
تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم دخلنا في سور سليمان وما كسليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلام يا رب إبراهيم وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان مليح وغلاما تسليما كثيرا كثيرا سبحانه وتعالى جل جلاله وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وما كسليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وافعاله وقدرته وسلام يا رب الابراهيم وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس
وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم
قبل إبراهيم والكافرين وإسرائيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب من إنسان وريحا ورمانا تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا ذاته وصفاته وإفعاله وقوته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب من نوائل إنسانا وليما وظلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب من نوائل إنسانا مريحا ومعنانا تسليما كثيرا كثيرا سبحانه وتعالى جل جلاله وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا
وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا
أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام لأحب لبرائهم وللكافرين وإسرائيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وافعاله وقوته وسلام يا رب ابراهيم وميكائيل واسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب انه انسان عليم وظلاما تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنسانا كريما وغلاما تسليما كثيرا كثيرا سبحانه وتعالى جل جلاله وتماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس بالشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان عليم وغلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب إبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان عليم وظلاما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس
المساكنين بالظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في صلح سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإطعامه وقوته وسلام رب العالمين وإسرافيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه وإنسانا مريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإطعامه وقوته وسلام وإسرائيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسانا مريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وسلام لرب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان مريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا مريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا مريحا وغماما
تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل في سوق سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب من ذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم ومكافحين وإسرائيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم دخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنسانا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب الإبراهيم.
إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سلم سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلم رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه وإنسانا مريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقدوته وسلام يا رب العالمين وملكائيل وإسرافيل وإسرافيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان رميحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسان
للأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين يا الكريم وإسرائيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنة إنسان عليها ومعنا تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله. اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان. وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وإفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين ومن كائن وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنة تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله. اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان. وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنة إنسانا مريحا ومعنا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله. اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان. وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنة وإنسانا وريحا ورمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله. اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان. وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنة إنسانا وريحا وغمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله. اعلم يا إبليس يا إبليس
الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سلم سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام رب العالمين وإسرافيل وإبراهيم وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان مريحا ورماما تسليما كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سر سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وإسرافيل وإبراهيم وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان مريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام رب العالمين وإسرافيل وإبراهيم وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وإبراهيم وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا
وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في سوق سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب من ذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلامه يا رب العالمين يا الكريم وإسرائيل ومزرعه جل جلاله وكماله فعلا يا إبليس.
وملك سليمان من المشرق
الليل والنهار جنا وإنسانا وريحا وغماما تسني من كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلامه يا رب العالمين إسرائيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جن إنسان عريقا وغمانا تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلامه يا رب العالمين والكائن وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلامه يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا ومريحا وغماما وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلامه يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته
وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وملكائين وإسرائيل ومزرائيل وما يسليناه من الشرب والبول إلا إنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سر سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنه وإنسانا وريحا ورماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله فعلا يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله فعلا يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب وتعالى جل جلاله يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل ومزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله فعلا يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان
محمد وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادخلنا في اسم سليمان وما سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأقنانه وقوته وسلامه يا رب العالمين وملكائيل وإسرائيل عزرائيل وما سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا وغماما تسليما يا إبليس
وملك سليمان من المشرق
ضرب جنا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا فسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سوء سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأقلامه وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وميكائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وافعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وانسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقدرته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وإنسانا وريحا وغماما تسليما كثيرا كثيرا وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس بالشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته
وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان عليم وغلاما تسليما وسبحانه وتعالى جل جلاله وكماله فعلا يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وأفعاله وقوته وسلام يا رب العالمين وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب إنه إنسان وليحا وغلاما تسليما سبحانه وتعالى جل جلاله وكماله اعلم يا إبليس يا إبليس يا إبليس والشياطين ساكنين في الظلمات ربنا تقبل منا دعاء سليمان وصلى الله على سليمان وعلى سائر الأنبياء برحمتك يا رحمتك يا